لمح الصياد يهجم. الصياد مميتة في الرأس. شوف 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 الجاموس. بسم الله الرحمن الرحيم. أعزائنا المشاهدين ومتابعينا في قناتنا خربشة، جبنا لكم فيديو جديد. صيد الجواميس الأفريقي العنيف أصاب، أكد عليه بورصة تانية. الجاموس سقط. هنا الصياد اطمأن، الجاموس سقط حرفيا. الإصابة في مكان قاتل. هنا الصياد بيقترب للجاموس، الجاموس ينتفض. شوف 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 شوف، هنشوف ايه اللي هيحصل. جواميس افريقيا لا تهزم بسهولة. الصياد بيعمر بندقيته، خايف الجاموس ممكن يقف مرة تانية. الصياد في حالة ذهول. شوف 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 الجاموس يهجم الرأس. إصابة مميتة. طبعا هذا مشاهدينا ومتابعينا في كل مكان، اللي ما اشتركش اشترك معانا، وانا اوعدكم باذن الله تعالى جاي يكون احلى واحلى واحلى بفضل الله. شوف الصياد وسط الصخور بيأمن نفسه من هجوم متوقع من الجاموس الافريقي. شوف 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 الاصابة في الرئتين مباشرة كده. الجاموس ملوش اي فرصة للهرب. الجاموس الافريقي في مواجهة الصياد. الجاموس لمح الصياد يهجم. الصياد يهرب، يتدخل الحارس. شوف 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 الجاموس يرجع، بيحاول الهجوم مرة أخرى. الصياد والحارس كانوا هيبقوا في موقع خطير جدا جدا جدا. البندقية بتطلق أسهم. إصابة مميتة. بندقية ضغط هواء. شوف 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 في القلب. الصيادة احترافية، أطلقت السهم باحترافية تامة. إصابة مميتة هنا في الرئة، لكن الضربة السابقة كانت في القلب مباشرة. هنا أيضا في القلب. شوف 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 الإعادة. السهم اخترق القلب كده. الجاموس ملوش أي فرصة للهرب تماما. الجاموس عدواني. شوف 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 الجاموس بيترنح، خلاص سقط. وضع الاستعداد في القلب. إصابة قاتلة. الجاموس مش هيبعد. شوف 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 السهم فلق القلب نصفين، شطره نصفين. بص شوف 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 خلاص الجاموس بيترنح، يلتف، سقط. شوف معركة بين القرون، طواحين تطحن العظام تماما. إصابة مميتة. شوف ضخامة العجل. عجل الجاموس ضخم، يعدي الواحد طن. حيوانات مرعبة مخيفة. هنا مقطع نادر، هنشوف ايه اللي هيحصل. الحارس بيأكد على الصياد عاوزين طلقة في القلب مباشرة. بيقول له قطيع الجواميس بعيد،
هنقترب، بس هيكون على مسافة آمنة خوفا من هجوم الجاموس العدواني الخطير. وضع الاستعداد. إصابة مميتة. القطيع بيهرب. بدأت هنا عملية ملاحقة الجاموس المصاب. شوف الجاموس المصاب ما عندهش القدرة على ملاحقة القطيع. في جرح عميق ابتدى يتباطأ. أطلق عليه الرصاصة الثانية. هنا ملاحقة بالسيارة. أطلق عليه الرصاصة الثالثة. الجاموس سقط. الصياد خايف يقترب. الرصاصة الرابعة. بعد 4 رصاصات الجاموس ينضم يهجم. شوف 5 رصاصات، 6 رصاصات، الرصاصة السابعة وابل من الرصاص. لو كان فيل كان سقط. الصياد مرعوب رغم ان الجاموس سريع. عملية تتبع اثار الحيوانات على الرمال واضحة. الجاموس الافريقي زمجر يهجم. إصابة مميتة في الرأس. شوف الجاموس يسقط بعد، لكنه يقوم يعاود الهجوم. شوف الجاموس مصمم. رصاصة تانية في الرأس. دبابة مصفحة. شوف أكد عليه برصاصة مميتة. الجاموس شيء عملاق. مسافة آمنة تماما 150 متر، لكن الجاموس الأفريقي لا يؤمن عقباه. بيشم رائحة الصياد في الجو. إصابة مميتة. الجاموس يترنح. خلاص الجاموس سقط. فضلا وليس أمرا ادعمونا بلايك للفيديو واشتراك بالقناة، فهذا يدعمنا كثيرا.